هالقد محرزة؟ مين هي؟ يلي تحت باطه مزلي بتنعره. بلشت تحبها؟ صار شي بيناتكم؟ هاي غلط، مش رح اسمح لحدا يتدخل بحياتي. مين ما كانت المرة يلي عم بتشوفها أحسن لك تكون أجمل مني. ما في أجمل منك. الهيبة، الخميس والجمعة بعد الأخبار على LBCI وال LDC.